عليكم متابعي قناه شيوات صفوان. اليوم ان شاء الله غنوجد معكم التريد بالفراخ. الحمام الصغير كيقولوا لي الفراخ. كيف ما كتشوفوا كنحتاجوا معنا الفراخ على حساب الاشخاص اللي عندنا في المنزل. كنحتاجوا العدس، كنحتاجوا البصله، 4 البصلات، جوج غنصبهم وجوج غادي نخليهم من بعد غنعاودوا تشوفوا معايا الطريقه. كنحتاجوا الخرقوم، ابزار، سكنجبير، شويه القزبر يابس والملحه وزيت الزيتون. على بركه الله غادي كما تشوفوا معايا نجيبوا طنجره الضغط غنحطوا فيها الحمام ديالنا. غنديروا الحمام، غادي نديروا عليه 2 بصلات مقطعين شرائح رقاق، وغادي نديروا التوابل. معلقه كبيره نتاع الخرقوم البلدي، غادي نديروا سكنجبير، غادي نديروا القزبر اليابس وشويه تاع الابزار والملحه. يعني ملحه على حسب الذوق ديال الاشخاص، على حسب الذوق ديال السيده، كل سيده كتبغي المالح لا. وكنديروا زيت الزيتون، تقريبا نصف كاس نتاع زيت الزيتون. من بعد ما كنديروا هاد التوابل مع الدجاج كنزيدوا واحد نص معلقه نتاع راس الحانوت اللي كيبغي، او المروزيه، كاين اللي تيقول لي راس الحانوت، كاين اللي تيقول لي المروزيه. غادي نردوا الطنجره تاعتنا فوق البوطه تقلى. من بعد ما تقلى يشرب لنا الحمام التوابل، غادي نعاود نرجع معكم باش نوريكم الطريقه نتاع الكماله تاع الطبق ديالنا. كنخليو الطنجره كيف ما كتشوفوا. من بعد ما الطنجره نتاعتنا كتقلى، يعني كتقلى لينا باش تخلط لينا التوابل مع البصله والحمام، كنغويوها بالقدر ديال الماء اللي غادي يكفينا باش اننا نسقيو به التريد، او الماء فاش غيطيب لينا العدس. الا خاصنا الماء من بعد غنزيدو فيه الماء. المهم كنخويو الماء نمرقوا على حساب فاش غادي يطيب لينا الحمام، ونضيفوا داك العدس ديالنا. من بعد ما نقيناه، انا اصلا كنقيه وكنفزقو من قبل، كنضيفوه على الحمام وكنسدو على طنجره الضغط ونخليوها طيب. في هذه الاثناء من انا زدت على الطنجره غادي ندوز نعجن معكم مسمن او الورقه نتاع التريد. كيف ما كتشوفوا كنديروا في المثال درنا زلافه نتاع دقيق الفورس او 2 زلايف، يعني كنديروا النص نتاع الكميه تاع دقيق القمح. كيف ما كتشوفوا انا درت دقيق القمح بالنخاله، وكنديروا قليله الملحه وكنعجنوا غير بالماء بارد، يعني ما نحتاجوش الماء سخون. كنعجنوا العجينه تاعتنا بالماء بارد. وكيف ما كتعرفوا العجينه تاع التريد خاصها تكون شاده في راسها شويه، ما تكونش جاريه بزاف باش ما تعذبناش في الخدمه نتاعها. نبداو نعجنوا ان شاء الله العجينه، ومن بعد ما نعجنوها وندلكوها غادي نعاود نرجع معكم. كيف ما كتشوفوا العجينه تاعتنا هي وجدات، عجنتها حطيتها فوق سطح العمل، دلكتها شويه. كيف ما كتشوفوا ما خصهاش تكون جاريه بزاف، يعني في القياس باش ما تعذبناش كيف ما قلت لكم في الطكراس. من بعد ما عجنا العجينه غادي نديرها في شي بلاطو ونقطعها كيف ما كتشوفوا كبيرات صغار على هذا الشكل هذا، باش منين نكونوا كنقرصوا ما تعذبناش. لحقاش هذا التريد خصو يكون رقيق، تكون ورقته رقيقه بحال الورقه نتاع البسطيله. كيف ما كتشوفوا معنا انا قرصت التريد على هذا الشكل هذا. كناخذوا المقله نتاع الخبز غليظه ونحطوها فوق الفرنو كيف ما كتشوفوا مقلوبه، ونبداو نطيبوا عليها التريد ديالنا. نديروا وحده فوق وحده فوق وحده، وحنا كنديروا كنقلبوا، يعني نديروا هذا الفاس. من بعد ما يطيب نقلبوه، منين نلقاو الفاس الاخر كيف ما كتشوفوا طاب نعاودوا نحطوا عليه ورقه اخرى من الفوق. كيف ما كتشوفوا كنديروا وحده فوق وحده حتى كنجمعوا واحد الحزمانيت لا باس بها، يكونوا يعني تقريبا شي 10 الورقات وحده فوق وحده او 7 على حسب الامكانيات ديالكم، على حسب القدره فاش تحكموا انكم تطبيو هذيك الورقه نتاع التريد. من بعد ما نسيروا على نفس العمل كيف ما كتشوفوا عندنا يعني تقريبا شي 10 الورقات او 12. كنطويوهم بهذا الشكل هذا ونعاودوا نطويوهم على شكل بغيوه بهذا الشكل، ونقلبوهم على الحواف ديالهم، على الجوانب ديالهم باش يطيبوا ما يبقاوش لينا يعني خضرين.
الا بقاو خضرين غا اون فوا نسكيوهم نمرقوهم ونسكيو الطريد غادي يبقاو يكونوا لنا بحال شكل عجينه. المهم كنبقاو على هذه الطريقه هذه حتى كنكملوا الكميه تاع العجينه اللي عندنا. كنتمنى الصوره تكون واضحه، وكنتمنى الفيديو ديالي ينال الاعجاب ديالكم، وتشاركوا وتجربوا هذا الطريد بهذه الطريقه هذه تقليديه. صراحه راه كيجي زوين. المهم نبقاو على هذه الطريقه هذه حتى نكملوا الورقه ديالتنا. من بعد ما نكملوا الورقه تاعتنا كنمشيو كنقلبوا الكوكوط، كنلقاو الحمام طاب كنزولو نحطوه في شي طبسيل كما كتشوفوا، وكنشدوا دوك جوج بصلات اللي بقاو لينا كنقطعوهم شرائح صغار ونعاودو نردوهم للكوكوط وندوقوا الكوكوط. الملحه ديالتنا الا خاصه الملحه نزيدو شويه الملحه كيف ما كتشوفوا. نسدو على هاد البصيله اللي حنا دابا في هاد الاخير تقريبا واحد 10 دقائق او 20 دقيقه. كيف ما كتعرفوا البصله غير كطيب. وهنايا كيف ما كتشوفوا درت واحد شويه الحلبه، هزيت واحد شويه المرقه من التريد درتها في كاسرونه صغيره ميت فيها الحلبه ونخليوها حتى طيب. لحقاش التريد كاين اللي كيبغي سبحان الله، كاين اللي كيبغي عزيز عليه الحلبه مع التريد. انا كنعزلها بوحدها. كيف ما تشوفوا التريد ديالنا هو طاب انا كنقطعو كيف ما تشوفوا نقطعوه بطريقه رقيقه وصغيور، ما نكبروش باش ما يكونش لنا معجن في الكسر الى عفوا الى سقيناه، اسمحوا لي. من بعد ما قطعنا التريد كيف ما تشوفوا على الطريقه هذه يعني مقطوع رقيق، وكيف ما كتشوفوا راني طيبته يعني ماشي كنخلي الورقه غير تصهد، يعني تيكون باين فيها الطياب باش ما يجيناش معجن كيف ما قلت لكم سابقا. ايوا تنتمنى هاد التريد تجربوه واللي جرباتو تعطيني التعاليق ديالها. كيف ما تشوفوا معنا بعد ما التريد ديالنا طاب كناخذوا الصفايه ديالتنا ديال المغرفه الصفايه نصفيو بها داك الحمام نحطوه في فوق التريد بهذه الطريقه هذه. وانايا ما نسيت ما قلت لكم هذا التريد راه درت فيه واحد شويه تاع السمن. من بعد ما طابت لنا ديك البصيله لحت فيه شويه السمن باش يعطينا داك المذاق السمن تيجي زوين في التريد. من بعد ما حطيت الحمام كنصفي داك العدس والبصله نحطو فوق الحمام بهذه الطريقه هذه. صراحه راه كيجي زوين هذا التريد. انا صايبته على الطريقه نتاع الوالده، الله يخلي لكم والديكم ويخلي لكم امهاتكم. كيف ما كتشوفوا كنسكيو التريد ديالنا مزيان. التريد راه كيبغي اننا نغويوه مزيان، يعني نسقيوه مزيان ما نخليوش ناشف. بالطريقه هذه نسقيو ونبداو نحركوا جوانب بالمغرفه ديالنا باش الا ما كانش داخل لينا المرقه الورقه نتاع التريد ديالتنا تدخل ليها. بهذه الطريقه هذه تنسقيو التريد ديالنا مزيان يكون شارب مزيان، وكنقدموه مع ديك الحلبه وبالصحه والراحه. وتنتمنى الفيديو ديالي يعجبكم، ومرحبا بالمشاركين الجدد ودعموني وشاركوا في القناه. وما تنساوش التعاليق ديالكم، راه صراحه الله كنستافد منهم بزاف. كيف ما تشوفوا انا حطيت من فوق هذيك الحلبه ديالتنا اللي درت في زليفه صغيره، واللي بغاها راه كيديرها قدامه. وبصحه وراحه، وكنتمنى نتلاقاكم في فيديو جديد ان شاء الله بكامل الصحه والعافيه. الله يعاونكم في هذه الساعه.